أنا الليمون، تعا معي جوات جسمك لفرجيك شو بعمل فيك. أنا قنبلة فوائد. أنا العدو الأول لحصوات الكالسيوم، بفتفتها وبدوبها وبخليها تنزل ولا كأنها موجودة. الحديد غبي ما بيعرف يفوت على الدم لوحده، أنا لكمشه من إيده وبفوته على الخلايا من غير الحديد يلي بتاكله ماله لازمة. إذا أسنانك حساسة ما تكتر مني مشان أسنانك ما دوب، وإذا معدتك فيها قرحة بعود عني مشان ما ولع على نظافة بس بشراسة. أنا اللي بشغل مصنع الكولاجين يلي بجسمك، بشد جلدك وبسكر جروحك وبخلي شكلك أصغر 10 سنين. أنا الديتوكس الأصلي، مضادات الأكسدة اللي جواتي بتصطاد كل يلي بيسبب لك سرطان أو التهاب وبتكبه برا. أنا اللي بفلتر دمك. عصرة وحدة مني بتفروق بعمرك كتير. أنا رخيص بالسوق بس غالي بمفعولي. أنا الملك اللي بصفي الحسابات.